السيدات السادة، السلام عليكم ورحمة الله. إخوة في الجزائر، السلام عليكم ورحمة الله. أنا ما كنظنش أنا السي تبون واش عنده شي مشروع، وإنما المشروع اللي عنده فهو مشروع وهمي مزيف. مزيف المشروع ديالو ديال الانطلاقة من البلديات، بحيث بأن البلدية la préfet، يعني c'est le régime de la préfecture. بغا يدير بحال داكشي كيما كيديروا، كيما كاين في دوك les régimes ديال الأنظمة الليبرالية، فهمتي، داكشي بحال اللي كاين في ألمانيا. زعما كتلقى la préfecture هي اللي مكلفة، كل préfecture مكلفة بالحومة ديالها، بالديور ديالها، عندها الدولة كتملك ديور كيعطيهم السكان، كيعطيهم الناس اللي ما خدامينش، داكشي ديال المساعدات الاجتماعية وداكشي. شوف، هادشي كان خصو يديرو شحال هادي، بلا ما تنوضوا نتوما تخرجوا الحراك عاوتاني باش عاد يبدا يقلب هو ما يدير. هادشي راه ما منوش، ما كاين منو حتى شي حاجة. واللي غادي يبقى يقول هضر على المغرب، المغرب خاطي خطوات كثير ما يوصلهمش تبون، واخا يبقى 40 عام هو حاكم ما يوصلش داكشي اللي داروه المغاربة قيادة جلاله الملك. فهمتي؟ المغاربة راهم داير لك اسيدي. انا نعطيك depuis 2000، 2004، 2005، من 2005 ولا في المغرب الا بغيتي دير واحد la société، دير واحد الشركه، كتعفى من الضرائب 5 سنين. 5 سنين الاولى ما كيحاسبوكش، كيصبروا عليك. 5 سنين الاولانية كتقدم غير البيانات وما تجيك لا ورقة ديال الخلاص لا حتى شي حاجة. je pense pas واش l'Algérie تقدر دير هادشي. المغرب فيه الا بغيتي دير مشروع، ما عندك لا فلوس لا والو، عندك فكره، كتمشي تجيب غير compromis، contrat de bail ولا compromis de location ولا contrat de bail، même un compromis، وكتقدم المشروع ديالك للبنكه من الابناك وكتقدم المشروع ديالك. كاين مشروع ديال الانطلاقة اللي كيبدا من 500 الف درهم، 900 الف درهم، 1,2 مليون ديال الدرهم، اللي كتعطي الدوله، كتعطيها لك بدون مقابل، بدون ضمانه، وكيقدروا يمشيو معاك حتى ل 24 mois، حتى 24 شهر. 24 شهر ما تيتحاسبوش معاك، تيخليوها لك باش توقف على رجليك، عاد تتبدا تخلص انت في les traites. انا je pense pas l'Algérie فيها هادشي. كان هادشي ولا في l'Algérie، غير دخلوا بحالاتكم، ما كاين لا حراك لا والو، حيت هادشي تقلب عليه الانسان. الانسان تقلب على الخبز. وهي l'Algérie ملي جا هذاك التبون، هذاك التبون ملي جا تقطع الماكله، تقطع الخبز، تقطع الزرع، تقطع الحمص، تقطع الفول، تقطع البانون، تقطع الخميره، تقطع الخبز، تقطع الزيت. بدات بالزيت. كان بالاولى تيقولوا غير الزيت، اللي عنده قرعه الزيت بحال اللي عنده كاس ديال المرب ديالاش، حتى ولات شملات كلشي، تقطع كلشي. شنو اللي كاين تما كيتباع تما من بعد؟ كيتباع غير الكارو هو اللي كاين موجود، ما كاين لا زيت لا طحين لا سكر لا حتى حاجه. بنادم كيفيق من 4 الصباح. راه نتوما بسيف ما دسروهم، نتوما دسرتوهم. واش نتوما كتنوضوا والديكم، انت ناعس، با كينوض من 4 8 يصلي الفجر، يخرج يقلب على الحليب، وانت ما كدويش. ملي تنوض امك تقلب حتى هي على الخميره وعلى الزرع وعلى داك الشيء وعلى السميده وعلى الطحين باش تعجن لك الخبز. الماء من نهار عرفت الجزائر، من نهار مشات فرنسا، بقاو les Algériens بوحدهم، ما قدروش يمونسيونيو الماء للسكان، ما قدروش يجينيراليزيو الماء في الديور، ما تيوصلوش الواد الحار، ما كاينش. نتوما راه هذاك دابا هذاك اللي فرقوا البلاد هما واحد 200 ولا 300 واحد، وحتى 10,000 ديال الناس عسكر، وحتى 50,000 ديال الناس عسكر. l'Algérie راه تعيش بها 100 مليون ديال الناس يعيشوا في ديك الخيرات اللي هي من المفترض تكون خيرات ديال المغرب، اللي المغرب مشات ليه في ظروف اللي هي معروفة وشداتها الجزائر. يلا سيدي، ها عيشوا، يلا عيشوا، بينوا لنا راكم عايشين مزيان. وانتم لا ما خليتوا حتى واحد، لا حنا لا حتى واحد، ما كاين حتى حاجه، مكرفسين وصافي. دولة عايشة مكرفسة. وفي الهضورات، les réseaux sociaux، مواقع التواصل الاجتماعي، خرجوا لك هذوك الانصار ديال تبون، ديال شنقريحه: نحن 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 نحن. ما كاين حتى حاجه. والناس كامله، وانا عندي عائلة وعندي بزاف ديال الناس كنعرفهم في الجزائر، كلشي تيقول لك كيموت بالجوع، كلشي كيموت بالجوع، حتى واحد ما واكل. واللي عنده الفلوس ما لاقي ما يشري، الفلوس عامله واحد في الارض ما كتسوى حتى حاجه. وحتى لينا هادشي، وحتى لينا هادشي. راه نتوما اللي مخلينا دوك الناس داصرين عليكم. راه الا ماتوا واحد اربعة ولا خمسة ولا سته، كونوا متيقنين بان هاد المره العالم الغربي راه ما يدوزش ليهم، راه غادي يقتلوا غير 40 50. اقسم بالرب العلي العظيم حتى القوى الغربية غادي تدخل، الناتو غادي يدخل على شاكله القدافي. وفكنا هاد التخربيق، هاد الشميت، هاد الشراف الجهاله، وبنادم ما فراسو والو، خارج من ال troisième، السادسة ولا الثامنه، التاسعة اعدادي، جالس كيحكم في الدكاترة ويحكم في المجتمع اللي هو كيتكون من les capacités intellectuelles et cetera. راه هادشي بزاف هادشي هذا، راه نتوما اللي خليتوهم، نتوما هما.